السلام عليكم، تحية كاع الناس يلعبوا البيست، وان شاء الله يكون كلشي بخير وعلى خير. الدراري، اخيرا كونامي دارت لنا تحديث، ولكن السؤال المطروح: واش فيه المتطلبات ديالنا حنايا؟ حنايا ما طالبين حتى شي حاجة من غير ال gameplay، ال coins. نتمنى ان ال coins ديروا لنا كونامي، ولكن الحاجة الوحيدة اللي مفروض على كونامي تقاد لينا دابا حنا وهو ال gameplay. كما نعلم بان كونامي دارت تحديث ديال 3 4 0 على ما اظن، ما بقيتش عاقل. المهم، الحجم ديال التحديث هو 500 ميجا. غنديروا مراجعه شاملة الدراري، غادي نشوفوا كل شيء الدراري. على العموم، نتمناو ان كونامي تعطينا داكشي اللي بغينا ك gameplay. ان شاء الله غادي نجربوه من بعد. المهم، غنشوفوا الاضافات، غنشوفوا جميع الاشياء التي اضافتها في هذا التحديث. نتمنى ان كونامي دير لينا داكشي اللي بغينا الدراري، لانها نازله بواحد. اول حاجة غادي نشوفوا هنايا big time، les packages. نادي الارسنال فيه ارتيتا، فيه هافرز، ارتيتا فيه مارتينيلي، هافرز تقريبا، تومياسو. حاجة اخرى وهو classic number 10 player، على ما اظن هادو كاينين في متجر النقاط ال eFootball، فيهم غوندوغان مع اوديغارد. الحاجة الممتازة اللي عجبتني انا حاليا وهي شراكة مع الانمي بلو لوك. تقريبا هذا الانمي كلشي غنعرفو، انمي اللي دير ضجه في اليابان وفي العالم العربي، خصوصا الى كل عشاق الانمي، وانا واحد منهم. على العموم، غادي نجيو البونيس هو هذا، تسجيل الدخول اليومي. كونامي بدلاتو من ال GP لبطاقات تدريب اللاعبين، هذاك اللي كاين تطوير. او هادي ديال المراكز، ان شاء الله هادي ديال المراكز رجعت لينا اللعيبة ديال البيس 21، ديال انك تبدل المراكز اللعابه. مثلا شي واحد ما كانش يلعب ال RMF ترجعوا RMF، شي واحد ما كانش يلعب AMF ترجعوا AMF. هنا عندنا تفتيحه مجانية في ال inbox ديال البلو لوك campaign. عندنا ايضا كوبو كبلو لوك، عندنا انزاغي بلو لوك، عندنا يوروبا تفتيحه مجانية اللي قلت لكم غادي تكون في دوري ابطال اوروبا وماشي في نجوم الاسبوع. هادو هما اللي كاينين دابا الدراري، هادو هما اللي كاينين الدراري دابا حاليا. غادي نجيو هنايا، غادي نجيو لهذا المكان دابا وغادي نشوفوا جميع الاضافات. اول حاجة غادي نديرو، غادي نمشيو لبلاصه ال shop وغادي نجيو لهذا المكان ديال ال eFootball وغادي نشوفوا ال player واش زادت كونامي شي حاجه. مع الاسف ما زادت لينا حتى شي حاجة في هذا المكان هذا. كطقم ما زادت لينا والو، كبطاقه تدريب هذا المكان ما زادت لينا والو، بمعنى انه هذا المتجر نقاط ال eFootball دائما متجر مهمش مهمل، ما عطى حتى شي قيمة كونامي، وحنا تنجمعوا في النقاط ال eFootball على شي حاجة اللي والو. الدراري، غادي نجيو les packages. ال package جات عاطينا انزاغي، فيليبو انزاغي الدراري، او با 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 با. ما هذا؟ غادي نجيو هنايا وغادي نشوفوا عندنا انزاغي سوبر بيبو goal poacher. المهارات اللي زايدين ليه كوعي هجومي، ال ball control، الانهاء، وعندنا تقريبا السرعة والتسارع. ما عرفتش هنايا ال condition تتزيد ليه بالمهارات ديال ثلاثة في ال booster الدراري، في ال attaquant قلت لكم، في ال ball control، finisher. صراحة ممتاز الدراري، ممتاز ممتاز ممتاز. كمهارات ما تزاد ليه والو. عندنا ايضا هاد الافاتار ديال البلو لوك، وعندنا ال tenue ديال البلو لوك، ديال الانيمي ديال البلو لوك الدراري. شي حاجة اللي زوينه، مبادرة عند كونامي، ولكن تيبان ليا بانه حنايا باقي مستمرين في الحملة ديالنا، حنا ما تيهمناش هادشي هذا كامل. المهم عندنا حنا وهو ال coins وال gameplay وال script. ما بغيناش حنا يكون سكريبت. غادي نجيو لهذا المكان هذا وغادي نشوفوا الاضافات الدراري. كنجوم الاسبوع عندنا ليفاندوفسكي، موسيالا، فالفيردي، فيتينيا و نونو سانتوس. باقي تيبان ليا متواضع متواضع متواضع. النسخة ديال هادي ديال goal poacher، اخيرا اخيرا نسخه ديال ليفاندوفسكي بالطقم الاصفر و goal poacher. جميع النسخ ديال ليفاندوفسكي بال tenue الصفر تيكونوا fox in the box الا هادي، ولا تيكونوا deep lying. هادي بوحدها اللي goal poacher، ممتاز. ال finition 90، ما زادوش ليه في ال finition، ما عرفتش ما زادوش ليه في ال finition. جميع الطاقات زادوهم ليه، في الوعي الهجومي زادوهم ليه، في ال dribble زادوا ليه، في الباسات. يعني طاقات غتكون ممتازين الدراري عنده. كمهارات ال pinpoint crossing زادوها ليه، ما عندوش. موسيالا هاد النسخة ديال LMF creative والطاقة تاعو غيكونوا ممتازين الدراري. على العموم، غادي نجيو للطاقم، غادي نجيو لل package الثاني وهو package دوري ابطال اوروبا. كيليان مبابي، هاري كين، الفاريز، وعلى ديلخت، ديلخت build up. ودير ليه ال booster، غالبا سيصل الى 100. الراية الرحماني، ميكيل ميرينو، فيرمين، سيرجيو روبرتو مع ديباي وفيتسل، package زويون الدراري. كيليان مبابي نسخه غتكون ك goal poacher، كوعي هجومي 88، الانهاء 91، السرعة والتسارع. تتبقى من بين اقوى النسخ التي نزلت لكيليان مبابي. على العموم هادو هما الاضافات على ما اظن. عندنا عقد الترشيح جديد، عقد ترشيح جديد فيه غوندوغان، اوديغارد، ديبالا، جواو ماريو وغانزو. package اللي تبان لي انا بان كونامي تتكذب علينا به، فهمتي؟ ما عرفتش علاش حسنا بكونامي بانها داكشي اللي بغينا حنا ما كاينش، داكشي اللي بغينا حنا حاليا ما كاينش. على العموم ممكن انك تفتح على هذا ال package هذا، عندك عقد ترشيح تاع 5 نجوم، فتح عليها صديقي، خذ راحتك عشيري. نجيو للبلاصه ديال الاحداث ديال ال coins. كونامي هل ضافت لنا شي حاجة جديده؟ مع العلم بانه قالت ان كونامي غادي دير في التحدي في الذكاء الاصطناعي، غادي تطور انك فاش غادي تلعب ضد الذكاء الاصطناعي. على العموم غادي نجيو هنا وغادي نشوفوا ال détail، واش كونامي عطانا 50 coins في هذا المكان؟ ما كاينش الحالة مع الاسف. غادي نجيو لهنايا، غالبا غتكون 50 coins في هذا المكان هذا. 50 coins الاولى كاينه في الدوري الانجليزي، 50 coins كاينه وحده الدراري، مع الاسف 50 coins وحده اللي كاينه. ال coins ما عمرنا غنحلموا به. كونامي ما بقاتش شركة اللي تتعطينا ال coins، كونامي ولات شركة مادية الدراري مع الاسف. غادي نجيو لهذا المكان هذا، Blue Lock season 1 الدراري. كي قلت لكم هنا كاينه تفتيحه مجانية على نجوم الاسبوع على ما اظن، مع Blue Lock Chance Day. المهم تفتيحه مجانيه، عندنا ايضا تفتيحه مجانية في هذا المكان هذا. ال national team هادو هما اللي كاينين كما شفتوا معايا الدراري، هادشي اللي كاينين. غادي نجيو ونديرو تفتيحه لهداك الشيء اللي عطاتنا كونامي. عطاتنا تفتيحه في هذا المكان هذا، ها هي عطاونا انزاغي. غادي نشوفوا هادشي كامل الدراري، غادي نشوفوا هادشي هذا كامل. ال serveur كما تشوفوا معايا، ال serveur ثقيل على اللعبه، ال serveur الى حد الساعة ثقيل، كلشي داخل اللعبه، كلشي داخل اللعبة الى حد الساعة الدراري، كلشي دابا داخل اللعبه، كلشي بيشوف التحديث، كلشي بيجرب، كلشي بيدير داكشي. علاش دابا كي قلت لكم هادي نقطة خص تحسنها كونامي ديال ال serveur. السيرفرات عندها قلال وقلال عباد الله. صاحبي ها انت بتبقى تستنى دابا انت. ها هما عطاونا اخيرا، عطاونا انزاغي بالنسخة ال Blue Lock جديده. غادي ان شاء الله نديرو ليها تجربه وغادي نشوفوا شنو هو الفرق بينها وبين النسخة اللي حاطين في هذاك ال pack، شنو هي الفرق بينها وبين هاد النسخة ديال الدراري. حتى هو goal poacher، حتى هو goal poacher، ولكن غادي نشوفوا ان شاء الله الفرق بينه وبين هذيك النسخة الاخرى. عندنا كوبو ايضا celebration. serveur ثقيل الدراري، serveur ثقيل، serveur ثقيل، serveur ثقيل. كوبو النسخة ايضا ديال ال Blue Lock ك RMF. كونامي تتحاول انها تقنعنا باش نرجعوا لها تقييم اللعبه، واش الله ما كاين ال coins وما كانش ال gameplay زوين، وقسما بالرب الا غادي نبقى هكا. باش نتفقوا معكم الدراري، ما تغريكمش كونامي بهذا الشيء هذا، الله يرحم والدينا، ما تغريكمش هذا الشيء هذا كونامي، لانه راه حنا المتطلبات ديالنا هو ال gameplay اول حاجة يكون زويون، ما لقاوش السكريبت، ما تلعبش وانت عيان، ما تلعبش ضد شي واحد كاين في القارة اللاتينية صاحبي وعنده شرطه وحده. فهموني الدراري الله يرحم والدي، هادشي هذا تيبقى يخوز عبيله اي تمويه لينا، داكشي اللي بينا حنا راه ما عطاش لينا كونامي. على العموم هذا نتسناو، نتمنى ان يكون نشوفوا هادشي التفتيح، نشدو التفتيحه مجانيه، وغادي نشوفوا هاد ال login bonus هادي حتى هي كي دايره. هادي غالبا كي قلت لكم غتكون ديال PES 21، انك تضيف واحد المركز جديد للعاب، وهي شي حاجة اللي زوينه، شي حاجة اللي زوينة الدراري. واحسن حاجة باش اللي غتعجبني انا فيها كونامي هو في حاله انها رجعات لدوك التفاصيل اللي كانوا في ال PES 21، ترجع لهم دابا في هذا ال PES 24 ديروهم. هنا فين غتولي ديك غتولي واحد الميزة زوينة وبيولي كلشي تيلعبها، خصوصا الا هبطت المواصفات تاع اللعبة غادي يولي كلشي تيلعب فيها عاوتاني وغتولي PES العالميه. ولكن خص يكون ال coins الدراري، ال coins وال gameplay ويكون الاحداث زوينين، ماشي بزاف. انتم مثلا دابا بزاف ديال الاحداث وال coins قليل، 50 coins، شي حاجة فيها العباد الدراري والله. على العموم هادشي اللي كاين عندنا، هادشي اللي كاين عندنا الدراري، هادو هما اللي عندنا. غادي نجيو لهاد المكان هذا وغادي نشوفوا اش هادشي هذا. اوه ماذا ماذا؟ 8 اللعابه بشخصية انيم ديال Blue Lock الدراري. اوه بو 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 واه. توماس مولر، هاري كين، اش هو هاد العجب هذا؟ غوريتسكا، كيميتش، جوج وكيميتش. وكل واحد شنو المهارات اللي عنده، كل واحد. هويلوند كونامي دابا تدير لينا الخدعه، وحق الرب والله الا تدير لينا الخدعه بالله الدراري. على العموم برونو فرنانديز نسخه ال AMF ب hole player. على العموم الدراري ما كاينش هنا راشفورد، كاين راشفورد ها هو اللي عطاونا هنا مزيان. ايوا دابا المميز في هاد الشخصيات اللي دايرين من اللور ديال الانمي، دايرينو مقارنة بحال اللعابه، هاد الانمي هادو تيشبهوا اللعابه في الواقع، شخصيات ك caractère كلعب، فهمتي؟ كيميتش مثلا مع هذا اللي مو تنساو عليه سميتهم، وحق الرب الا تنساو عليه سميتهم. المهم كنتفرج في هذا الانمي هذا غير تنساو عليه سميتهم، يعني كل شخصية مقتبسينها بالعاب، فهمتي ال plan؟ على العموم غندير بوتفتيحه رغم تيبان لي ال serveur عامر. المهم دازت، وشوفوا الجرافيك تبدل لينا، داروا الشجر ودوك اللعيبات. شوف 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 شوف، انا الخدعه، كونامي تعمل الخدعه، كونامي تعمل الخدعه. شكون هذا؟ برونو فرنانديز. عندي برونو اصاحبي، عندي برونو اصاحبي، عندي يا الساط عندي. عندنا عطاونا تفتيحه اخرى هنايا، نتمنى ان كونامي تعطيني اللي عطاتني اخويا، انا ما عنديش مشكل. نشوفوا غير هاد رايا هذا كيدير، نشوفوا هاد رايا هذا مزيان. والله الا ما كرهت تعطيني رايه بالروج، ولا كونامي عطيني هاد الجول هذا، عطيني هاد الجول، واخا انا عندي الجول ولكن عطيني رايه بالروج، ولا الله يرحم والدين عطينا رايه. نتمنى كونامي تعطينا رايه، غدير معايا ça fait plaisir وحق الرب. الله الله الله، مبابي، كيليان مبابي، مبابي بو بو بو. عندي مبابي، عندي نسخة كاس العالم، ولكن ماشي مشكل نجربوا هادي. غالبا غيكون تا هو تيوصل 100 ولا 101، الا كون كان بال booster غيكون تيوصل 101، غالبا غيكون تيوصل 100 الدراري. على العموم هادو هما الاضافات كاينين حاليا الدراري اللي حاطين، هادو هما الاضافات. حاجة وحده اللي غادي نديرو حنا حاليا، حاجة وحده اللي غادي نديرو هو انه مثلا او زكا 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 عليا edit position، ال edit position. هاد اللقطة هادي كاينه في ال console، كاينه في ال console اصاحبي هاد اللقطة هادي. واو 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 واو، زكا، ووو وو وو. وهاد اللقطة هادي واعره، هاد اللقطة واعره. سمح لي، واش غتبدل المركز ديالو؟ عرفتي هاد اللقطة والله الا واعرة بالرب الدراري. واو واو، مثلا غادي دير مثلا هنايا صلاح مثلا هنا، فهمتي؟ صلاح مثلا هنا هنايا بحال هكا، بغيت نشوف لك. واو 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 واو، زكا زكا عليا المعلم، زكا زكا عليا بحال هكا، فهمتي؟ وكنشوفوا هادو واش ممكن انك تبدل ليه ال position ديالو. غادي نجي، ها هي اللي بغيتي تبدل ليه ال position ديالو، ها هو بغيتي دير ليه add لهاد البلاصة ودير ليه add لهاد البلاصة هادي. what the fuck الدراري، what the fuck الدراري، هادشي هذا كامل غادي نرجعوا ليه من بعد، هادشي كامل غادي نرجعوا ليه من بعد الدراري. هاد الاضافة هادي بالضبط غادي نهضروا عليها مزيان في مقطع قادم الدراري. ناضيه ناضيه، عجباتني عجباتني، بمعنى انه انت ما بقات عندك حتى شي علاقة بال formation، يعني ما بقى عندك حتى شي علاقة بالخطط الجديدة الدراري دي باش نتفاهموا. ممكن انك تستافد منهم كتكتيك، ولكن كمنظومة باش غادي تلعب انت اللي غادي تبدلها صديقي. هاد اللقطة واعره، عجباتني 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 الدراري، شي حاجة اللي زوينه، شي حاجة اللي زوينة الدراري. يا سلام يا سلام، هاد اللقطة هادي عجباتني، I like it صاحبي. على العموم الدراري، ناغي هذاك سوهيرو ناغي، هذاك سوهيرو ناغي، سيشيرو ناغي، هو هذاك ديك الشخصية ديال داك l'avant-centre اللي تيكون تيتعلق بالبطل، تيكون حيت البطل تيكون صانع العاب والاخر تيكون avant-centre. المهم هادشي كامل غادي نديرو عليها من بعد ان شاء الله، لان ما باش نطول عليكم الدراري. هاد اللقطة عجباتني في ال formation، عجباتني، ناضيه ناضيه ناضيه. هادشي اللي كان في هاد المقطع هذا، نتمناو ال gameplay. حنا غادي نجربوا ال gameplay وغادي نجربوا هاد الطريقة هادي ان شاء الله في مقطع الثاني ان شاء الله هذا اليوم هذا ان شاء الله. الا ساليت ما تبخلش عليا، ما تبخلش عليا صديقي بال partage، ال maximum ال maximum ديال ال partage. تحياتكم كاملين، شكرا لاي واحد تيكبر بيا. رمضان كريم، وكي قلت لكم ان شاء الله ما تجريكمش كونامي بهاد الاضافات كاملين. باقي غادي نجربوا ال gameplay، باقي بينا ال coins، باقي بينا ال coins، الاحداث كثار وال coins قليل، شي حاجة اللي ما بلانش الدراري. شكرا لاي واحد تيكبر بيا، شكرا لاي واحد تيخلي تعليق زوينه. اللهم يسر وتعسير، سلام عليكم.